Ladies and gentlemen، دوك ما كاش les sentiments. لي امنونا thanks، ولي ما امناش يروح له لا يامن. اي احنا ما نمشوش منو من الكلمة قبالة دائما. اي كاش تحكي gentiment، اي دوك نتبدل carrément. قلوبنا مريضة، حوسوا على حياة جديدة. نستناو بيدا ولا هربة بعيدة. شانت لي كيدا من بلاد كره la vida. لوكا ولادهم بالبيضة وهو يحوس يعمر الميدة. حبوا يحكموا فينا رحنا ودوك ما كاش كيفاش. بعدونا لما لينا كي à genoux ما هبطناش. احنا ماشي تاع فرام جودانون، منامنا ماشي زلا كانون، منامنا نديرو العطا à fond، نتهلاو في الام الحنون. ما كاش لي يطيح علينا امان، يفرض علينا قانون. ماشي des caméléons، نصفارو ولا نبدلو اللون. ما بعناش البلاد وما شروناش اللي يحكموها، خليناها اللي ردين لو كان قعدنا نوضوها. نم هادوك القلال اللي ما قبلناش فرنسا نسبوها، حنا اللي هجرنا l'Algérie خير ما نقعدو نسبوها. في بلادي اغتيال تاع الفن، public يشوفو يامن، des MC morts كي يشوفهم في les clips on dirait لابسين كفن. واسمك منام لازم تفطن، ال buzz jamais لي يسمن، ال buzz فيلم حلقات منين يخلص وكلامي راح تمن. يا رب اسمعني على بالي راني في طريق الغلط، كل ليلة مرمي وفي شرب الكحول راني ننفرط. شكون اللي يشوف فيها يما انا يا نهار ننقرض، معليش راني نفترض انا سقسي ونطرد. شاب جزائري خلى بلادو، كون جا الدينار يسوى مانيش في الحالة دي. دينار هو رمز السيادة الوطنية، يعني قدرنا وسط الدار في الأسواق الدولية. ورثوا ال pouvoir بالشيتة والأمية، طغاو بالفساد حابين يمحونا الهوية، هبلونا بمسرحية الأزمة الاقتصادية، خوفونا بأفلام المأساة الوطنية، عمروا جيابهم باحتكار العملة الأجنبية، دبلاو الأسعار ومحشية للزوالية، ومعيشين بالتقمار والثروات الاحتياطية، الشعب عايش بالتعمار والأمول الوهمية، ما قدر يصرف على الدار ما لحق على الشهرية. ايوا الا سقساوكم علاش رحنا من البلاد قولوا لهم هذه هي، والله يرحم اللي داتهم الامواج البحريه. روفا سلام.